السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة الثانية إعدادي. الدرس ديال اليوم الدرس ديال لا غرامير غنشوفو فيها لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو اللي هو بالاختصار ديالو CCL، لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. قبل ما نبدا الدرس ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. كان عندكم شي اقتراحات شي تعاليق ما تنساوش تكتبوهم لي في أسفل الفيديو. على بركة الله. Bien. Le complément circonstanciel de lieu. CCL. Le cycliste roule sur la piste goudronnée. Le cycliste, والشخص اللي كيدير الرياضة ديال الدراجات. Le cycliste roule, يعني يسير, roule sur la piste goudronnée. يعني على الطريق المعبدة. يعني sur la piste goudronnée يعني الطريق اللي فيها الغودرون. داكوغ يعني فيها الزفت. sur la piste goudronnée هي le complément circonstanciel de lieu. Le complément circonstanciel de lieu هنا على الطريق معبدة sur la piste goudronnée. يعني le complément circonstanciel de lieu هنايا le cycliste roule يعني السيكليست يعني الشخص اللي كيدير الرياضه ديال سباق ديال الدراجات. لو سيكليست هو الشخص اللي كيدير الرياضه ديال الدراجه اللي كيشارك في السباقات. لو سيكليست غول يعني يسير سور لا بيست غودروني يعني على طريق معبده غودروني. يعني هذا هو يعني هذا الفراز سور لا بيست غودروني اللي مكتوبه باللون الاحمر هي لو كومبليمون سيركونسونسيل دو ليو. Dans la cour, يعني في الساحة, les enfants jouent au ballon. يعني الأطفال كيلعبوا الكرة. في الساحة, dans la cour, c'est là, les enfants jouent au ballon. يعني الأطفال كيلعبوا الكرة. هنايا le complément circonstanciel de lieu dans la cour. Ce week-end, هذه الكلمة weekend كتعني نهاية الأسبوع وهي كلمة إنجليزية week-end. Ce week-end, nous irons le verbe aller au futur nous irons faire يعني هذا الأسبوع هذه نهاية الأسبوع غادي نمشيو يعني c'est le futur. Ce week-end nous irons faire du volleyball. هذه حتى هي راه يعني كلمة إنجليزية فولي هي أصلا كتكتب فولي بال وكتقرا فولي بول بحال فوتبول كتكتب فوتبال وكتعني وكتقرا فوتبول فولي بول au gymnase. Ce week-end nous irons faire du volleyball يعني هاد نهاية الأسبوع غادي نمشيو نلعبوا كرة الطائرة فوليبول وجيمناز. جيمناز مكتوب باللون أحمر اللي هو لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. وجيمناز هو لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. الجيمناز هو واحد المكان اللي كنلعبوا فيه يعني فيه عدة ملاعب فيه عدة يعني ألعاب يعني بحال قلتي مركب كيجمع عدة ألعاب وعدة ملاعب كيتسمى جيمناز. يعني هنا المكان هو جيمناز هو المكان أو المركب الشامل لعدة ملاعب. لو سافون هو العالم. لو سافون dans son laboratoire يعني لو سافون dans son laboratoire يعني العالم في المختبر ديالو fait des recherches يعني يقوم بأبحاث. فين هو لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو هنايا دون سون لابوراتوار يعني في المختبر ديالو. هنايا إلا لاحظتوا لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو ما عندوش واحد المكان اللي هو محدد. ما غاديش نقولوا لو كومبليمون سيركونسونسيال راه كيكون بعد لو فيرب ولا نقولوا ابري لو فيرب. لا لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو الخصائص ديالو انه نقدر نحولوه في اي بلاصه. داكور يقدر يتحول في اي بلاصه. غنشوفوا الجمله الاولى. لو سيكليست رول سور لا بيست غودروني. نقدر نقولوا سور لا بيست غودروني يعني غنسبقوا هذه سور لا بيست غودروني لو سيكليست رول. نقدر نديرو حتى في الوسط لو سيكليست سور لا بيست غودروني رول. يعني يقدر يكون في الاول يقدر يكون في الوسط يقدر يكون في الاخر. نفس الشيء بالنسبه هنايا. Les enfants jouent au ballon dans la cour.
les enfants jouent dans la cour au ballon. ولا les enfants dans la cour jouent au ballon. c'est-à-dire يعني هنا كاينه في الاول dans la cour les enfants jouent au ballon. Les enfants jouent dans la cour au ballon. يعني les enfants jouent au ballon dans la cour. يعني ممكن نبدلو المكان ديال لو كومبليمون سيركونسونسيال دو ليو. يقدر يكون في الاول، يقدر يكون في الوسط، يقدر يكون في الاخير الى اخره. Au gymnase, ce week-end, nous irons faire du volleyball. وكاين حتى واحد الخاصية التي le savant fait des recherches dans son laboratoire. Dans son laboratoire, le savant fait des recherches. إلى آخره. وكاين حتى واحد الخاصية هو أنه ممكن نحولوه من مكان لمكان، يعني من مكان في الأول في الوسط ولا في الأخير، يعني نقدر نحولو ليه المكان ديالو، وقدر كذلك سوبريمي، نقدر نستغناو عليه والجمله كتكون مفيده وكتكون تامه المعنى. لو سيكليست غول، يعني الدراجي يسير. لي زونفون جو او بالون، الاطفال كيلعبوا الكره. سو ويكاند نو زيرون فير دو فوليبول، هاد نهايه الاسبوع غادي نمشيو نلعبوا الكره الطائره. لو سافون العالم في دي ريشيرش، يعني العالم يقوم بالابحاث ديالو العلميه، يعني ممكن حتى هو يتسوبريما، يعني يتحيد. D'accord? يعني le complément circonstanciel de lieu هي l'expression أو un complément qui désigne، يعني اللي كيدل على المكان، على la direction، على l'endroit، على l'espace etc. D'accord? يعني ممكن يدل على المكان، الوجهة، الاتجاه، الفضاء إلى آخره. D'accord? ومن بين الخصائص ديالو أنه كيكون في الأول ديال الجملة، يقدر يكون في الوسط، يقدر يكون في الأخير. وممكن كذلك يتسوبريما، انه يتحذف وكتبقى الجمله مفيده. يعني الجمله من ناحيه يعني جمله مفيده، يعني كتبقى جمله اللي ممكن انك تفهمها وما فيهش حتى شي اشكال. يعني هادشي اللي عندنا في الكومبليمون سيركونسونسي دو ليو. نتمنى ان الدرس مفهوم، كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.